ملعب الحسن الثاني. ما غاديش يكون غير اكبر ملعب في العالم، لكن غيكون احسن واحد. وفي هذا الفيديو غنشوفوا علاش. 1994 كانت اول مرة المغرب غادي يترشح باش ينظم كاس العالم. جاو موراها 4 ديال المحاولات والو حتى 2030، واخيرا ودابا عاد تبدا الخدمة. وداك الشيء علاش غادي نبنيو اكبر واحسن ملعب في العالم بسعة 115,000 متفرج وبتكلفه 5 مليار درهم. التصميم ديال هذا الملعب داروا المهندس المغربي والعلو مع الشركة الامريكية Populous. هو مستوحى من التراث ديالنا اللي هو الموسم، وجا على شكل خيمة كبيرة. هذا المشروع ما فيهش غير ملعب، بل هو مدينة رياضية في مساحة 100 هكتار، غادي يكون فيها حدائق، ملاعب للتدريب، قاعات، مسبح اولمبي، فنادق، 2 ديال المراكز تجارية ومركز ديال المعارض. وباش يخفوا على الضغط اللي غادي يكون في هذه المنطقة، غادي تكون autoroute جديدة بين الرباط وكازا، وايضا محطة ديال ال TGV حدا الملعب.